مساء الخير عليكم جميعًا أو صباح الخير عليكم جميعًا، وأهلًا بيكم في حلقة جديدة من الحلقات غير المخطط لها، حلقات من القلب. الحلقة برضه كالعادة غير مرتبة، غير منظمة، مش مكتوب لها script، مش منظم هاقول إيه قبل إيه، بس عندي فكرة عامة عن اللي عايز أتكلم فيه، فيالّا بينا نبدأ ونشوف عندنا إيه النهارده نقوله. الحلقتين اللي فاتوا اتكلمنا عن ردود الأفعال واختلافات رد الفعل من شخص للتاني وتأثير رد فعل كل شخص والكلام ده كله. بس احنا كنا بنتكلم على اللي بنسميهم السليبرتيز، الناس المشاهير. احنا بقى الناس اللي على الأرض، احنا في ايدنا ايه نعمله؟ عايزين يعني نتكلم في حتة حضرتك في ايدك ايه؟ اكيد مش هنقعد بقى نزايد على بعض ونقول انا منهار، انا ما بنامش، انا ما باكلش، انا حياتي مش زي الاول. مش ده موضوعنا خالص. يعني في ناس قلبها جامد شوية ممكن يكون الموضوع مش مؤثر فيها قوي، متأثرين بس مش اللي هو مثلا عياط قبل النوم، مش اللي هو عدم قدرة على الأكل، عدم قدرة على النوم، قلق من كتر الموضوع. كل شخص بيختلف رد فعله عن التاني واحنا للأسف بنتاخد بالمظاهر، بس انا نصيحتي ما ناخدش بالمظهر. يعني ممكن واحد يكون واحد زي بيج رامي، بسم الله ما شاء الله، طول بعرض حيطة، ربنا يديله الصحة يا رب. الراجل ده عيط زي الأطفال أول ما جت سيرة الأطفال واللي بيحصل فيهم هناك والكلام ده كله. عندك بقى زي محمد صلاح، لا طول ولا عرض ولا بتاع الكلام ده كله، بس كان بيقرا سكريبت، واخدين بالكم؟ فاللي عايز أقوله إن إحنا ما نزايدش. كل واحد بقى اللي بينه وبين نفسه وتأثير الموقف عليه هيختلف، فخلاص مش هنرجع للنقطة دي. النقطة المهمة دلوقتي، أنا عايز أساعد، هعمل إيه؟ بصوا يا جماعة، عشان نتكلم بصراحة ووضوح وما نقعدش نلف وندور على بعض ونعمل فيها يعني بلو كبير بما لا يستدعي. الناس اللي بتقول حرب، والناس اللي بتقول نخش عليهم ومش عارف ايه والكلام ده كله، هي مش عركة جعفر العمدة. يعني هي مش هلم اصحابي واروح اجيب حقي من اللي اخد مني المصروف، ولا اللي خد مني اكلي، ولا اللي ضربني قدام الناس. هي مش هتيجي كده. لازم نحط في اعتبارنا ان احنا منتمين، احنا كمصريين، مش هتكلم كعرب، انا بتكلم على آه، المصريين. احنا كمصريين ملزمين كأفراد وحكومة بما يلزم الدولة. الدولة ملزمة مع أولاد العم باتفاقية سلام، شئنا أم أبينا بقى، اعترضنا ما اعترضناش، هي موجودة. أنا رأيي الشخصي حتى قلته لجميع أصدقائي إن دي السقطة الوحيدة تقريبا في حياتي اللي أنا شايفها للسادات. بس ساعتها كان مضطر يعملها عشان الثغرة بتاعت الدفرسوار وبتاع، وأمريكا كانت داخلة بتقولها، فقال لك بص نحافظ على اللي أخدناه. فكان ساعتها عنده حق، بس للأسف بعد كده هو كبلنا تكبيلة ملهاش حل. المهم يعني خلاص احنا في وضع، يعني شئنا ام ابينا احنا محطوطين في وضع لازم نتعايش معاه. من الاخر كده يا جماعه، يعني احنا لو طلعنا على اخواننا البعده، الله يمسيك بالخير يا محمد يا زيتون، زميل الثانوي في الفصل. الراجل ده قال لي كلمه جميله قوي واحنا صغيرين، قال لك احنا لو عرب وقفنا على الحدود وكل واحد فينا تفه، اليهود هيغرقوا. يعني احنا، هي اصلها مش بالعدد، المشكله ان هو عمرهم ما حاربوك على الارض راجل لراجل. فكونسبت الحرب هم عارفين كويس قوي انه لو دخل في حرب، مش هقول لك حرب ارضيه اللي هو جنود على الارض مشاة، لان هم عارفين هيحصل فيهم ايه. مش هنضحك على بعض، هم عارفين كويس قوي، وامريكا اللي بتحاملهم عارفين كويس قوي اللي هيحصل فيهم. واقسم بالله العظيم مش جنود مشاة، اقسم بالله العظيم لو ان احنا كناس بشر بني ادمين طبيعيين مصريين مسكنا سلاح واخدنا تدريب 10 ايام ولا اسبوعين ورحنا عليهم، اقسم بالله لنفرتكم. الموضوع سهل يا جماعه، الناس دي جبنه، الناس دي جبنه، وده مش ارضهم. دي مش ارضهم، هم عارفين كده كويس. اتفرج على البوستس اللي موجوده على الفيسبوك بتاعه الفلسطينيين، ربنا يديهم الصحه يا رب ويقويهم، اللي قاعدين في بيوتهم اللي مش بيوت، قاعدين على الانقاض، على كنب وبتاع، وبيشربوا شاي وبتاع، وبالجلابيه، قاعد في بيته على ارضه، الراجل قاعد مرتاح. تعالى طلعني لو ذكر.
والتانيين اول ما طلقه بتتضرب ياخد شنط ويطلع على المطار. ايه يا عم في ايه؟ ما ترشف شويه، ما هترجع ده ارض الميعاد. حد يطلع من ارض الميعاد بالكلوت؟ ده برضو كان بوست او مين كان موجود على الفيسبوك في فتره من الفترات. فايه، هنروح نحارب؟ ما ينفعش. حتى لو المعبر اتفتح، واعتقد ان هو اتفتح لبعض الشاحنات يعني حسب اخر الاخبار اللي سمعتها، آه ما ينفعش تروح حضرتك، هتعمل مشكله، هتعمل ازمه، يعني هتعمل ازمه. تمام. وتاني، شئنا ام ابينا، في حته ان انا ما اقدرش اروح دي حضرتك ملزم بيها عشان دولتك، علشان ما يتقالش المصري اللي راح. احنا عارفين ان هم ناقضين العهود وما لهمش دين ولا مله ولا ليهم عهد، واخد بالك. وسمعت قول مش عارف اذا كان قول صحيح ولا لا، يعني عن عمر بن الخطاب بيقول لا تأمنوا لهم وقد خونهم الله. يعني ربنا في قرآنه الكريم بيقول لنا ما تأمن لهمش، يعني ربنا مطلعهم خونة العهود، ما تجيش تأمن لهم. بس انا مضطر، يعني انا دلوقتي عايش في زمن غير الزمن بتاع زمان، ما اقدرش ان انا حتى لو هم بيعملوا كده. بس احنا عارفين كويس قوي، هنقعد نعيد ونزيد في نفس الكلمه، ازدواجيه المعايير. لو 5 مصريين راحوا بسلاح، راحوا موتوا لهم 20 ولا 50 ولا 60 واحد هناك، هقول لك مصر كسرت اتفاقيه السلام ومش عارف ايه، ويروحوا يصوتوا للامم المتحده اللي هتقول ان مصر غلطانه. فاهم؟ فبلاش تروح في الناحيه دي. والله العظيم انا نفسي اشوف بعينيا الناس دي وهي بيتاخد حق 75 سنه ظلم وذل وهوان، يتاخد منهم دلوقتي. بس انا للاسف مش عايز اقول له موقفي ضعيف، لا، انا متحجم. انا كمصري، انا كدوله مصريه متحجمين، واحنا عارفين كويس قوي ان في ازدواجيه معايير، فاحنا لازم نلعبها بذكاء. تمام. فده بس ردا على حته نروح نحارب ونروح نعمل زي ما الاخ الممثل العظيم محمد رمضان قالها، فين الجيوش، فين البتاع والاسلحه اللي بتصدي والكلام ده كله، وهو من سنه او اقل كان بيحضنهم ويبوسهم في دبي. فبلاش مزايده، عيب، عيب، احنا مش عيال صغير. تمام. طيب، نرجع مرجوعنا. اعمل ايه؟ انا اقول لك تعمل ايه. زي ما قلت لكم في حلقه من القلب الاولانيه خالص، نامل ان التبرعات بالدم والتبرعات العينيه بالغذاء والماء والتبرعات النقديه تكون بتوصل لاخواتنا في فلسطين. انا ما اضمنش، انا ما اعرفش تاكيدا ان ده بيحصل، بس على الاقل اعملها بنيه ان انت عايز تساعد. مش عايز اكرر كلامي كتير، بس اعمل ده. تاني حاجه، وفي رايي اللي هو يعني قد لا يكون له اي تمن يعني او اي قيمه، الناس دي خايفه جدا جدا من الكلمه، وده باين جدا من المعايير بتاعت مارك وغيره في السوشيال ميديا، والبوستس اللي بتتلغى، والصفحات اللي بتاخد بان، والصفحات اللي بتتقفل، والناس اللي بتاخد تحذيرات ويقول لك انت بتعمل بوست ضد معايير المجتمع، وبتعمل بوست بتناصر ارهابيين ودينجرس مش عارف individuals، ناس خطيرين. طبعا 1400 شويه طفل دول منتهى الخطر، طبعا خطر، عشان بيعيطوا، عشان هم جعانين، فما ينفعش صوت عياطهم دوت يضايق اخواننا البعده. ازاي اطفال يعيطوا؟ يا ريت الادب دي، ما يصحش يا جماعه. ده غير ان اي مكان في فلسطين دلوقتي هو قاعده لحماس. باشا، في مراحيض عامه هناك اهي فيهم 3 4 فلسطينيين بيعملوا بيبي، اضربها، دي قاعده لحماس. في مستشفى، اضربها، ده حماس بيستخدم، اصل حماس دول بياخدوا القطط اللي في الشوارع والكلاب، وبياخدوا البني ادمين كبار، اطفال، نساء، بياخدوهم كلهم دروع بشريه. احنا ما بنعرفش حاجه اسمها درع ان انا اخد اقف ورا حيطه، اقف ورا عربيه مصديه واقف على جنب. لا لا، دي مش دروع بالنسبه لي. الدرع لو ما كانش لحم ودم ما يبقاش درع بالنسبه لحماس. فيا جماعه لازم برضو نراعي الناس الايه الحلوه دول، انتم 60 نيله. المهم اعمل ايه؟ اقول لك تعمل ايه. حضرتك لو ليك اي صديق اجنبي، تمام، بص امسك ودنه بقى. تمام. ما هي الموضوع حرب اعلامي، والناس بدات تفهم. تمام. انا مش عايز احول الحلقه في الاخر لدرس تاريخ،
بس معلش يا جماعه، هو الناس محتاجه درس تاريخ، ناس بره محتاجه درس تاريخ. حضرتك المفروض لو ليك اي صديق اجنبي تفهمه القضيه صح، تفهمه القضيه كما حدثت. يا جماعه احنا مش احنا مش مفتريين، احنا مش بنتجبر، احنا مش بنطلب اكتر من حقنا. زي ما قلت لكم في الحلقه اللي فاتت او اللي قبلها، هو الغربي او الناس في اوروبا او في امريكا للاسف اللي وصل لهم مثلا من اخر 10 15 سنه اللي بيحصل. الناس فاكره ان اسرائيل دي مثلا دوله مستقله بذاتها كده، مخلوقه منذ قديم الازل، تمام، ومثلا فلسطين دوله جنبها، وفلسطين دي او الفلسطينيين عايزين يجتاحوا اسرائيل عشان ياخدوا الارض من الناس عافيه، فهم ارهابيين كده. ما ده صح. حضرتك بقى لو عايز تصحح المفهوم، تفهمه ان الاسرائيلي اصلا على ارض الفلسطيني، تفهمه وتقول له يعني ايه وعد بلفور. انت لو سالت 100 بني ادم اوروبي او 100 بني ادم امريكي ايه هو وعد بلفور وايه اللي حصل سنه مش عارف 47 ولا 46 في وعد بلفور بالنسبه لليهود في العالم، هتلاقي مثلا بدون مبالغه 90 منهم من ال100 ما يعرفوش. احنا اللي عارفين، ده تاريخنا، ده الهم اللي احنا عايشين فيه. الناس دي لو عرفت من الاول ان بدايه الموضوع من 75 سنه ان من لا يملك اعطى لمن لا يستحق، هنقولها كده بالانجليزي this is a game changer. اللعبه هتتغير، بص كل حاجه هتتغير. لكن هو اللي شايفه دلوقتي ان الاسرائيلي قاعد في بيته، اللي بنى بعرق جبينه، اللي تعب فيه، اللي استقر فيه، اللي عامل فيه اسره ومش عارف ايه، ومره واحده شويه بني ادمين او شويه وحوش بقى ارهابيين من حماس دخلوا عليه، اخذوا منهم اسرى وقتلوهم وهدموا بيوتهم وحدفوا عليهم طوب وبتاع. لو المشهد ده حصل في اي دوله في العالم، فاكيد اللي حدف الطوب وراح رمى سلاح واخد اسرى دوت اكيد ده المعتدي، اكيد هو ده اللي الغرب شايفه. فانا من واجبي ان انا اصحح المفهوم ده. الفيديو الشهير للبنوته الشجاعه اللي كانت واقفه تتكلم مع مراسله BBC تقريبا على معبر رفح، بتقول لها انتوا اللي في ايدكم تغيير الصوره، انتوا اللي في ايدكم المفاهيم وبتحرفوها. احنا لازم صوتنا يتسمع، لان اللي احنا بنقوله هو الصح وما بيوصلش. البنت عندها حق، ده دورنا احنا بقى. عندك صديق اجنبي مباشر، اتكلم معاه ايا كانت جنسيته، تمام، بس ما تبقاش، خليك ذكي. ما تجيش تقول له تعالى دلوقتي انا هكلمك في موضوع مهم، خد ياض الموضوع 1 2 3 4 5، لا، في السياق الحديث كده وانتوا بتتناقشوا في الموضوع. انت ما تعرفش هو برضو ممكن تلاقي له اصله يهودي اصلا، يعني انت ما تعرفش، تمام. لو حضرتك مشترك في اي جروب في اي مكان، جروب واتساب بقى، جروب فيسبوك، جروب تليجرام، اي بطيخه في اجانب، اتعامل. ويا ريت يا ريت لو تعرف تجيب ريفرنس، ويب سايت مثلا، اسمه ايه ده، مقال على الانترنت ايا كان، بحيث ان هو ايه يدعم اللي حضرتك بتقوله، ياكده لهم. لان هم دلوقتي شايفين برضو ان احنا انا اسف يعني بنهوهو، عايزين ناخد اللقطه، فممكن نقول اي حاجه. لا، هات لهم حاجه مدعمه، حاجه كده تاريخيه مدعمه. ويا سلام لو من عندهم، لو من الناس العاقله، الناس اللي عارفه التاريخ الصح. في امريكان كتير وفي اوروبيين كتير عارفين الصح. حاول تدور وتتعب شويه واعمل بوستس، اعمل الكلام ده كله. الفيسبوك مأيدك يا باشا، اطلع على اكس، سهله، هنتصرف. لكن في الاساس هنعمل ايه؟ اول حاجه نعملها نيتنا ان احنا نساعد. فكر بقى ايه اللي انت ممكن تساعد بيه واعمله. كفايه نيتك انك عايز تساعد، وصلت ما وصلتش الحاجه دي، وصلت وما وصلتش الحاجه دي، هتساعد فعلا ولا لا؟ كفايه نيتك، كفايه ان انت هترتاح شويه. انا عملت اللي اقدر عليه. احنا اللي نقدر على ايه؟ والله يا جماعه، احنا لو لمينا كل الناس اللي دخلوا جيش في مصر وطلعوا منه بقى اعفاء ولا خلاص استوفى تجنيده ولا ايا كان، دي ناس متدربه على سلاح، تمام، وادينا لكل واحد يوم سلاح، احنا هنلم بالميت بتاع كام مليون يا جدعان، هنلم كتير قوي. في الفتره العمريه ما بين مثلا 23 24 25 سنه ل 30 سنه، الخمس سنين دول عمريا مش هنلم اقل من 2 3 4 مليون واحد. الناس دي لو راحت بس قالوا الله اكبر وبيعدوا المعبر كده وبيعدوا الحدود، الناس دي هتعمل البيف بنطلوناتها وهيموتوا من الخوف، بس خلاص. فالموضوع نظريا في حاجات كتير جدا الواحد بيحلم بيها ونفسه يحصل، بس هل قابله للتحقيق؟ لا. هي دي المشكله، هي دي المشكله.
طب يا عم، طب ما هم ما بيحترموش مواعيد، ما احنا اسمه ده عهود ولا مواثيق ولا اي حاجه، طب ما احنا كمان نعمل كده. لا، انا ليا وجهه نظر. يعني كان قالها الشيخ الشعراوي رحمه الله عليه، لما كان بيقول: لو عملت السيء بسوء، لو عملت اللئيم بلؤم، لو عملت الخبيث بخبث، لو عملت القذر بقذارة، ستجتمع فيك ما تفرق فيهم. فانت هتبقى سيء وهتبقى قذر وهتبقى خبيث وهتبقى لئيم. طب ليه؟ لا، امشي انت صح، وفي يوم من الايام طال الوقت ام قصر، ربنا هينصرك. اصل دولة الظلم ساعة، ودولة الحق الى قيام الساعة، ما فيهاش هزار. ربنا ما يرضاش بالظلم. طب ما الموضوع طول قوي وبقى له 75 سنه، او انا استغفر ربنا ما تقولش الموضوع طول. دي اول حاجه. تاني حاجه برضو ربنا بيقول ايه: ويمدهم في طغيانهم يعمهون. ربنا سايبهم بيمد لهم، ها، عيشوا. بس يوم ما يقول كلمته، يوم ما ربك ما يريد، سيأخذهم أخذ عزيز مقتدر. وانا اهو وانت اهو، النهارده بكره كمان شهر كمان سنه، ربك لما يريد بقى. امتى؟ في علمه. فلغايه لما ده يحصل، إيه اللي اعمله؟ اعمل اللي عليا. يا سيدي لو واحد كبير في السن، قعيد مريض ما يقدرش يعمل حاجه، اخره هيدعي لهم، يقرا في المصحف ويدعي لهم. كتر الف خيرك يا حاج، مش عايزين منك اكتر من كده. كل على مقدرته يا جماعه. ما اقدرش اقول للراجل الكبير دوت: ما تشيل سلاح وتروح على الحدود يا حاج طالما انت متضايق قوي كده. اكيد ما ينفعش. حتى القادر اللي متدرب في الجيش، اللي شال سلاح، اللي رمى نار، ضرب نار، الكلام ده كله، ما ينفعش اقول له الكلمه دي، وانا عارف كويس قوي انه ممكن لو راح على الحدود يتضرب. انت رايح تاذيه. ف يعني مش عايز اقول ان الموضوع ما يبقاش عنتري قوي، لان زمان كان عنترة بيخش بسيفه ويدبح في الناس مش فارقه معاه. لكن احنا دلوقتي ملزمين بحاجات كتير جدا، ما ينفعش انها تتساب كده في اللالا لاند وما يتعملش حسابها وتروح عشان انت سخنت. كلنا سخنين. باشا، انا شفت ضرب محمد الضرة على الهواء مباشرة وانا صغير. انا اتضريت نفسيا جدا انا وجيلي كله من المشهد ده. سبحان الله، نفس المشهد على نفس الجدار، كان في واحد اسرائيلي وحواليه ناس كده برضو ملمومين وضرب النار وهم خايفين. كلنا قلنا كلنا بدون استثناء قلنا ايه: يمهل ولا يهمل. بعدها ب 20 سنه تقريبا. ربنا ما رضاش بالظلم. وانا بتكلم بكلام دوت وعايز اقول لك، مش هقول لك مش مقتنع بيه. انا قاعد في النص كده بقول ايه: بس برضه والله لو معانا سلاح والدنيا فتحت، يا نهار ابيض الناس هتتركع. بس اجي افكر بعد كده، لما محمد صلاح البطل الحقيقي الشهيد، محمد صلاح الجندي اللي كان على الحدود، اللي عدى وخد منهم 7 8، الله يرحمه ويسكنه فسيح جناته. الراجل ده اتقال ايه؟ جندي مصري. السياسه حتى معايا ان احنا نعمل ايه: احنا اسفين يا جماعه، ده تصرف فردي مش عارف ايه وبتاع، زي ما حصل قبل كده منهم لما كانوا بيضربوا ناس على الحدود عندنا، ولا والله ده عمل فردي، ده كان خطأ غير مقصود، مش عارف إيه، احنا اسفين. بنلعب لعبه سياسه قذره، ولكن زي ما قالوا السياسه لعبه قذره لابد ان نلعبها، يعني مضطر تلعبها. هل احنا راضيين عن اللي حصل؟ اكيد لا. هل هم من ناحيتهم راضيين من اللي حصل من محمد صلاح رحمه الله عليه؟ اكيد لا، وبيغلوا. بس هي لعبه سياسه، احنا بينا وبين بعض معاهده سلام. تمام. فتلخيصا، اللي في ايده حاجه يعملها يا جماعه، بالكلمه. الكلمه الكلمه لو وصلت هتغير. انت لو غيرت راي واحد بس، لو فهمت واحد بس القضيه شكلها عامل ازاي، حقا وصدقا القضيه شكلها عامل ازاي، فانت كسبت. لان لو الكلام ما كانش مهم، هنعيد الكلام تاني، لو الكلام ما كانش مهم، ما كانش رد فعلهم يبقى عنيف بالمنظر ده. رد الفعل القمعي اللي بيعملوه ما كانش بالمنظر ده. فكلمتنا بتوصل يا جماعه، وصلوها. قوموا شعوبهم عليهم. خلي شعوبهم. شفت فيديو من فتره، انجليز وامريكان بيقولوا: لا، احنا مش عايزين حكومتنا تقول ان الشعب الانجليزي بيواجه، او سوري بيقف في صف مش عارف ايه. الراجل كان بيقول لهم: ما تتكلموش بلساننا. احنا وصلنا لمرحله ان الناس بدات تفوق وعايزه تعرف الحقيقه، ولما عرفتها: لا، حكومتنا بتضحك علينا بقى لهم كام سنه.
بتتكلموا يا جماعة في وعد من لا يملك الذي أعطى لمن لا يستحق. اتكلموا في النقطة دي بداية المشكلة نتكلم فيها. انزل اتبرع بالدم، اتبرع بفلوس، اتبرع مع مصر الخير، مع الأورمان، مع أي جمعية خيرية من اللي بيقولوا إن إحنا بنوصل مساعدات عينية ومساعدات مادية لإخواتنا هناك، هم في أمس الحاجة لكده. أتمنى يعني كلامي يكون وصل، تكون الناس فاهمة، مش عايز أقول خطورة الوضع، بس يكونوا فاهمين حساسية الوضع بالنسبة لنا احنا بالذات كمصريين. مش هتكلم على العرب بقى، يعني العرب يعني كل واحد بقى ايه وظروفه. يعني انا مش هقدر اقول هم فين الخلايجة، هم طبعا الخلايجة يعني ما شاء الله، هم فين المغاربة والجزائريين، ما اقدرش اتكلم، كل واحد ادرى بظروفه. ولكن كل واحد يقدر يعمل حاجة يعملها بس، ولا يكلف الله نفسا الا وسعها. ومحدش ينظر على حد يا جماعة، محدش عارف ظروف الشخص التاني ايه. فأتمنى يكون الكلام وصل، أتمنى يكون المعنى وصل، وربنا يصبرهم تاني ويقويهم على اللي هم فيه. الموضوع أعنف من أي حاجة حصلت قبل كده، كانت بتحصل كتير انتفاضات وكان بيحصل حاجات، بس السنة دي المرة دي الموضوع بزيادة قوي. فأتمنى إن يكون خطوة في سبيل تغيير أيا كان هو إيه، بس يكون إلى الأحسن شوية، الى ان نصل الى الحل النهائي ان شاء الله. ربنا ياخدهم في 60 داهيه الناس التانية، يعني ياخدهم ويغورهم من اي حته ويروحوا يتنيلوا في اي صحراء ولا في اي نيله، يقعدوا بعيد عننا ويريحونا، يعني اللهم امين. شكرا لكم يا جماعه، واسف لو طولت عليكم، واشوفكم في مره تانية من القلب. السلام عليكم.